خلينا نشوف سوا كيف رح نحضر أطيب خبز الموز والشوكولا أو كيك الشوكولا والموز كمان. تطلع شكلها بشهي مثل ما شايفين، بتجنن وبتفتح النفس. خلينا نشوف كيف رح نعملها بطريقة كتير سهلة وأكيد رح تعجبكم. أول شي عندي هون 3 موزات مستويين منيح، اهم شي يكونوا مستويين، ما بدي اياهم خضر ابدا. رح نزلهم بالجاط ورح امعسهم كتير منيح لحد ما يصيروا مي على الاخر، لانه كتير ضروري يكونوا مستويين، رح يعطونا طعم كتير طيب. رح امعسهم بهيدا الشكل لحتى يصيروا مهروسين على الاخر. هلا من بعد ما معمسناهم وصاروا عنا ناعمين بهيدا الشكل، رح ضيف فوقهم البيض، واكيد كل المقادير رح تلاقوها تحت الفيديو بصندوق الوصف، واكيد مع رشة فانيليا. وكمان رح زيد زيت، ورح زيد سكر، ورح حرك كتير منيح لحتى يختلطوا معنا. هيدا الخليط السائل بكون صار معنا جاهز بهيدا الشكل. هلا من بعد ما خليط السائل صار عنا جاهز بهاي الطريقة، رح اخد اي مصفى عندكن اياها ورح احط فيها طحين، رح انخلهم تعطينا قوام للكيك او هيدا النوع من الخبز اطيب بكتير. بتلاحظوا الفرق دغري بس تنخلوا المواد الجافة. كمان رح احط مع الكاكاو، ورح اضيف معها كمان معلقة صغيرة من البيكنج باودر بهيدا الشكل، وكمان ربع معلقة صغيرة من البيكنج صودا، وكمان اخر خطوة رشة الملح، رشة بسيطة بس لتعدل الطعم. هلا رح انخلهم كتير منيح بهيدا الشكل مثل ما شايفين لحتى ينزلوا كلياتهم، ومن بعدها منشوف كيف رح نكفي وصفتنا الحلوة سوا. هلا رح قلب هالمكونات كلياتها بسباتولا، ما بقى بدنا لا شريط ولا خفاقة كرمال البيض. في عنا بيض بدنا نخلطهم شوي شوي لحد ما يمتزج هيدا الخليط معنا كتير منيح. اهم شي نقلب بهيدي الطريقة من تحت لفوق مثل ما شايفين لحد ما يمتزجوا معنا كتير منيح بهذا الشكل. من بعد ما اختلطوا عنا كتير منيح بهيدا الشكل، ما بخبركن ريحة الموز فيهم بتشهي. هلا عندي هون شوية شوكولا مقطع، او اذا عندكن شوكولات شيبس. وكمان اذا بعد ما شفتوا كيف حضرنا الشوكولات شيبس سوا بالبيت، رح احط لكم الرابط بصندوق الوصف. رح نقلب لحتى يختلط كل هالشوكولا كتير منيح مثل ما شايفين بهذا الشكل. هلا صار عنا الخليط جاهز. عندي هون قالب حطيت فيه ورقة زبدة ليسهل علينا الشغل، فيكن تحطوا نقطة زيت وتلزقوا الورقة الزبدة مشان ما تعذبكن. هلا رح نزل خليط الكيك الموز بالشوكولا، او فيكن تسموه خبز الموز بالشوكولا كمان. رح نزله بهيدا الشكل، ورح افرده كتير منيح. هلا هيدا القالب صار جاهز يفوت معنا على الفرن، بس قبل عندي هون قطع شوكولا كمان. اذا بعد ما حضرتوا كيف حضرنا بار شوكولا بالبيت كمان رح احط لكم الرابط بصندوق الوصف.
رح احط على الوجه بهيدا الشكل. كمان هيدا اختياري، فيكن ما تحطوه، بس هو بيعطي طعمه اطيب بهيدا الشكل. هلا هيدا القالب صار جاهز انه يفوت معنا على الفرن. رح احطه بالفرن على درجة حرارة 180. اكيد الفرن بده يكون حامي قبل بوقت. رح احطه على درجة 180 لمدة من 50 ل 60 دقيقة، ومن بعدها منشوف كيف رح نقدمه سوا. وهيك بتكون وصفتنا خلصت من بعد ما ظهرنا هالكيك او خبز الموز بالشوكولا من الفرن. ريحته بتشهي، واكيد انا ظهرته من الفرن وتركته لحتى يبرد على الاخر لحتى اقطعه وارجيكم من جوا كيف بيطلع شكله. بشهي وريحتها بتاخد العقل وبتفتح النفس. يا ريت اذا حبيتوا وصفتنا لليوم تعملوا سبسكرايب ولايك، وكمان اذا عندكم اي افكار او تعليقات بتحبوا تخبروني اياها فيكن تكتبوها تحت الفيديو بصندوق الوصف. واخر شي ما تنسوا تعملوا لي فولو على الانستغرام والفيسبوك، وانا بشوفكن بوصفة بعد اطيب واطيب. ميرسي.